تشهد تخوم واحات الجزائر الآن أنشطة فلاحية غير مسبوقة في إطار برنامج وطني ذو طابع استراتيجي طويل الأمد. وكانت الحكومة الجزائرية قد أعلنت عن انطلاق العديد من المشاريع الزراعية التوسعية على تخوم الواحات الصحراوية لتحويلها إلى مركز زراعي عالمي واعد مستفيدة من مستودعات المياه الجوفية، وما تم استحداثه من تقنيات فلاحية تخدم الزراعة الصحراوية وتساعد على مضاعفة الإنتاجية في المحاصيل الحقلية، من بينها تقنية التريتيكال التي أثبتت فاعليتها، وكذلك استخدام منتج الزيوليت المستخرج بالأساس من التراب الجزائري، والذي أثنى عليه وأكد على أهميته كثير من خبراء الزراعة في العالم. ونحيط مشاهدينا الكرام بأننا انفردنا بتقريرين حصريين عن التريتيكال والزيوليت يمكن الرجوع إليهما على قناتنا. فما هي حقيقة الأنشطة الفلاحية الكثيفة التي تشهدها تخوم واحات الجزائر المخفية ما وراء رمال الصحراء؟ وهل التوسع في هذه الزراعات الصحراوية سوف يحول بحر الرمال إلى حقل أخضر كبير يلبي الاحتياجات المتزايدة للغذاء ويدفع قطار التنمية المستدامة ونمو الاقتصاد في الجزائر؟ شاهد للنهاية لمعرفة المزيد من التفاصيل المهمة. أهلا وسهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. من يصدق أن هذه المساحات الشاسعة كانت حتى الأمس القريب مجرد فضاءات صحراوية جرداء بلا زرع ولا ماء، وها هي كما تشاهدون على أرض الواقع تتحول إلى جنة خضراء ترتفع فيها هامات الأشجار المثمرة بأجود أنواع الفواكه، وتمتد المزارع والحقول إلى ما وراء الأفق. إنه مشهد مهيب حقا يؤكد أن الجزائري طموح بطبعه ويستطيع فعل المعجزات إذا أراد. لقد بدأت الحكومة الجزائرية في تنفيذ برنامجها الاستراتيجي الطموح باستزراع آلاف الهكتارات من الأراضي الصحراوية الواقعة في محيط واحات الجنوب. وبحسب تقرير حديث فإن 10 ولايات صحراوية وهي أضرار وبشار وبسكرة والوادي وغرداية وإليزي والأغواط وورقلة وتمن راست وتندوف مرشحة بقوة لتحقيق الاكتفاء الذاتي الكامل من محاصيل ذات طابع استراتيجي، وفي مقدمتها الحبوب والذرة والشمندر السكري وعباد الشمس والتمور والزراعات الزيتية. جدير بالإشارة أن القطاع الزراعي صار يصنف كثاني أكبر القطاعات التي يعتمد عليها اقتصاد الجزائر، ويساهم بنسبة تتجاوز 12.4% من إجمالي الناتج المحلي الخام بقيمة 25 مليار دولار سنويا، وتمكن من تحقيق متوسط نمو في العقد الأخير وصل إلى 2.7% مع تغطية الاحتياجات الغذائية للبلاد بنسبة 73%. ومن أهم ما يميز الفلاحة الصحراوية بالجزائر أنها بمنأى عن اضطرابات الجفاف، كونها تعتمد بالأساس على الري الذاتي من المخزون المائي الجوفي في إطار تنظيمي منضبط يستفيد بشكل كبير من التقنيات الحديثة وأيضا من التقنيات التقليدية التي أثبتت فاعليتها، ومنها نظام الري بالتنقيط الذي يستفيد من مياه آبار يتراوح عمقها بين 300 وحتى 2000 متر تحت الرمال، ونظام الغوط وهو تقنية قديمة توارثتها وطورتها الأجيال المتعاقبة من مزارعي الواحات الجزائرية، وثبت دورها الكبير في نجاح زراعة النخيل وكثير من أشجار الفاكهة فوق منسوب المياه مباشرة، وذلك من خلال تجاويف محفورة بين الكثبان الرملية.
ولأهمية تقنية الغوط، اعتمدت من قبل منظمة الأمم المتحدة للتربية والثقافة والعلوم يونسكو باعتبارها أحد كنوز التراث الفلاحي العالمي. إلى جانب ذلك تتمتع الفلاحة في الصحراء الجزائرية بمزايا طبيعية فريدة ومستدامة، مثل استدامة الدفء الحراري المناسب على مدار الفصول الأربعة، ومن ثم تكون الأمراض أقل بنسبة 70% في المنتجات الصحراوية التي هي بالأساس منتجات عضوية يزداد الطلب عليها في الأسواق الأوروبية والعالمية. وبحسب صور بثتها مجموعة أقمار اصطناعية، فإن وادي سوف يشهد حاليا ثورة زراعية حقيقية من أبرز مظاهرها الإنتاجية المتصاعدة في عديد من المحاصيل الحقلية ذات الاستهلاك الواسع، مثل البطاطا والطماطم والفول السوداني والثوم، إلى جانب تحقيق إنتاج غير مسبوق من التمور ذات النوعية الممتازة، وكذلك الزيتون واليقطين. وكان فلاح الوادي قد حصدوا المراكز الأولى في وفرة الإنتاجية وجودتها على مستوى القطاع الفلاحي في عموم الجزائر، ونجحوا بوقت قياسي في تحويل الرمال الصفراء إلى جنة خضراء فيها كل ما لذ وطاب. وتشجيعا لهم وضعت الحكومة الجزائرية حزمة من الإجراءات المحفزة، من أهمها تقديم الدعم والمساندة الفعلية التي من شأنها زيادة الدخل المادي وتعزيز الثقة لدى المزارعين والأسر الريفية الرائدة، والتوسع في إقامة البيوت الريفية مع تزويدها بالكهرباء من مصادر طاقوية مستدامة ونظيفة مستمدة من البيئة المحلية، ومنها الطاقة الشمسية وطاقة الرياح، واستخدام تقنيات تحافظ على ديمومة الموارد المائية وعدم استنزافها، وإنشاء مستودعات ومخازن تبريد لحفظ المنتجات المحلية المعرضة للتلف. وبرغم ما تقدمه الحكومة الجزائرية من دعم للقطاع الفلاحي في الجنوب، إلا أن غير واحد من مزارعي الصحراء الذين التقينا بهم يطالبون بمزيد من الامتيازات الداعمة والمشجعة لهم، ومن بين طلباتهم مزيد من الاهتمام بشق الطرق وتعبيدها وإنارتها، وتسيير وسائل الشحن والنقل السريع عليها، وكذلك العمل على تذليل العقبات البيروقراطية أمام المستثمرين في القطاع الفلاحي بالجنوب، سواء ما يتعلق باستصلاح الأراضي أو إقامة مصانع تحويل الإنتاج الزراعي، وأيضا توسيع دائرة أبواب التصدير أمام صغار المستثمرين، ومن ثم تشجيع كثير من الشباب على الانتقال للجنوب من أجل تحقيق أحلامهم وطموحاتهم لغد أفضل، والإسهام في تعمير ونماء أرض الصحراء وتحويلها إلى مركز زراعي عالمي واعد خلال المستقبل المنظور. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام، ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.